شوية من عندكم عانة، شوية من الحكومة مطلوبة عانة، يمكن أن نجتاز المرحلة. أما كل واحد يشمرها على الآخر مو طريقة علاج، طريقة عبث، مو طريقة رغبة بالإصلاح. على أي حال، من علق التعليقات السابقة قالوا هاي مو مشكلتنا، مشكلة الحكومة. طيب مشكلة الحكومة، فمشكلة الحكومة صحيح، لكن أنت اللي راح تكتوي بيها. حصل روحك هاي 100,000 اللي تاخذها تقدر تصرف من عندها، والله تقدر تصرف من عندها 30 وال40,000 وتضم 70. يا اخوان النستلة مو ضرورية، النستلة مو ضرورية، النستلة مو ضرورية، النستلة.